مرحبا يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم فيديو جديد. هذا الفيديو رح يكون تحدي مع احمد. التحدي جديد وما بعرف اذا في عالم سويته، بس انا ما شفته عند حدا. بدنا نتحدى بعض، رح نرسم كل واحد على وجه الجوكر، رح نشوف مين رح يرسم احلى. هي هو هون رح يرسم قلم. ما بصير حدا يطلع حدا، ما بصير نشوف بعض. سام بده قلم، بقول لي اعطيني قلم كذا، بنعمل له اياه هيك. هي بدنا نشوف مين رح يطلع احلى. المهم اشترك قناة، انزل اشترك، فعل زر الجرس، وصلوا على النبي، زيدوا النبي الصلاة. جاهز يا احمد؟ جاهزين. بسم الله الرحمن الرحيم، رح نبلش. روح. رح اسرع اكثر رح تحسب. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل. الكاميرا. يلا. اثنين. ثلاثة. فرجيني. وقف فرجيني. طب ما يا جماعة اعطونا رأيكم، مين احنا؟ فرجيني. طلع نردي سوا موسيقى جوكر. فخامة. لا تقلي. انا زبط ما بعرف يا جماعة، وقف هيك. اكتبوا بالتعليقات يا شباب مين زبط أكثر. اكتبوا بالتعليقات مين زبط أكثر. أنا سمير، هو أحمد. سمير زبط أكثر ولا أحمد؟ ما تقولوا لأنه متابعيني تقولوا لا سمير، لا احكوا الصراحة مين زبط أكثر، أنا ولا أحمد؟ أنت مساوي خريطة بوجهك. تعال يا زلمة، أنت مساوي خريطة بوجهك. لا والله مساوي خريطة بوجهك. زبطني ما انا بالكرسي عشان هاي كسر الكرسي على ما يسميه. خلص انت خليك واقف. خليني واقف. خليك واقف بس ناطر مشان تبين. يا جماعة لو وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، لا تنسوا بس ال like. اعطوني رايكم اهم شيء. اعطونا رايكم، اكتبوا له بالتعليقات اذا هو او انا. لا تنسوا ال like، قرب هيك عشان اذا كنت مقطوش دايما مبين علينا. like والاشتراك بالقناة، وحطوا like وفعلوا الجرس، حطوا تعليقات، وقناة أحمد بالوصف روحوا اشتركوا فيها، رح تلاقوها بأول الوصف هيك مكتوبة قناة أحمد. استنونا بحلقات جديدة، تحياتي للجميع، سلام.